بزاف ديال الناس كيظنوا انه كل ما طلعت عندنا درجه الحرارة كل ما كيكون عندنا انتاج ديال الكهرباء اكثر. كظن بلا l'augmentation ديال هاد la température هادي مزيانه للالواح الشمسية ديال، والحقيقة اللي غادي تسمك هو انه ال panneau ما كيخدمش بالحرارة ولا بالسخونيه، mais كيخدم بالضوء، بالاشعاع الشمسي. donc هذا ال panneau ديالنا اللي كيتكون من واحد les cellules، ملي كترتفع درجه الحرارة ديالهم اشنو كيوقع عندنا comme résultat؟ كينقص عندنا ال voltage اللي هي la tension، وبالتالي هادشي كيقلل لينا الانتاج. مثلا في النهار اللي هو مشمس وفيه واحد الحرارة اللي هي معتدله، غيكون عندك واحد الانتاج اللي هو احسن من النهار اللي فيه الحرارة طالعه بزاف. donc هنا باش نصحوا الفكرة العامه، les panneaux ما كيخدموش بالحرارة ولكن كيخدموا بالضوء ديال الشمس. الشمس ضرورية للانتاج، ولكن الحرارة المفرطة كتاثر بشكل اللي هو سلبي على دوك الخلايا ديالنا.